مستمعينا بنرحب فيكم من جديد، اكيد عم تسمعونا عبر احلى واجمل اذاعة مزاج FM. زي ما وعدناكم على الساعة 6 تماما رح يكون معنا الفنان يوسف عرفات، اكيد احنا كنا بانتظاره بالاستديوهات. شرفنا الفنان يوسف عرفات، اهلا وسهلا فيك. الله يخليك، اهلا وسهلا فيك، الشرف الي والله، كثير مبسوط بوجودي معكم. عرفات يوسف شفناه ب Arab Idol، عمره 19 سنة. يوسف من المعلومات اللي جمعناها عنه انه هو بحب الهدوء لكنه عصبي احيانا. اصحابه بيطلقوا عليه لقب العاشق، واكيد رح نساله ليش خلال برنامج على الطريق. هلا خلينا نرحب فيك كمان مرة ونقول لك كيف حالك، كيف كان مشوارك للاردن؟ يعني قوي، مش لاني انا مثلا طلعت وديت في صوره حلوة، لا بالعكس، لاني عارف انه اولاد بلدي هيرحبوا في اخوهم وفي ابنهم. وبعديها بلش برنامج Arab Idol. بس انا بدي اقول لك شيء يوسف، انت لابق لك الفن كثير كثير كثير، فانت اخترت مسيره لابقت لك جدا. لهم يعني دور كبير كثير، يعني حتى بقول لك كان دائما بيقولوا لنا مثلا وين كاميراتنا، وين امتى فيك تعطي نظره للكاميرا بتطلع في طريقه حلوة للناس يعني. فلا يعني انا احكي لك يعني الدعم كان، الدعم كان منهم، وبعدين دور موهبة مثلا كل واحد كيف يعني يتعامل مع الجمهور، بس فضل اول شيء لهم. نعم، نفضل اول شيء لهم. يوسف احنا رح نروح هلا على وقفه اعلانية سريعة ورح نرجع نكمل معك. رح نسالك اسئلة كثيرة، وصلنا اليوم على الايميل يعني ايميلات عديدة من حول العالم.